قالوا ناس زمان، زمان كان الباب لوح والقلب مشروح والخير مفتوح. واليوم الباب حديد والقلب صديد والخوع على خوه بعيد. ما تبكيش على الفاني تروح وتخليه، ابكي على دينك اللي كنت مقصر فيه. ويا سعد اللي عايش برضاية والديه، كيما رضاهم الخالق يرضى عليه. واللي دار الخير غدوة يرجع ليه، تزهلوا الأيام والخير يتنعم بيه. كل مليح والبس مليح وخلي الناس تحسب الريح. اللي راح من العمر راح محال ترجع أيامه، واللي طاح من العين طاح ما عاد يعلم قامه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان هذا كلام أعجبني قلت نشاركه معكم. إن شاء الله يا ربي تلقاكم هذا الفيديو كامل بخير. نقولكم صلوا على سيدنا محمد حبيبنا عليه الصلاة والسلام. إذا كنت شاركت معكم بعض صور من الورد من حديقة أمي الله يرحمها وبابا الله يطول في عمره ويحفظهن إن شاء الله ويخليه تاج فوق رؤوسنا، ولا يحفظ لكم والديكم. ونقول لكم نوصيكم بحاجة دائما: بر الوالدين ثم بر الوالدين. إذا رايحة نشارك معكم روتيني البسيط لنهار اليوم، يعني يكون روتين متنوع إن شاء الله يعجبكم. جيت الصباح دخلت الكوزينة قلت ندير حاجة حلوة. دونك درت شربات، درت كيما شفتوا 3 كيسان تاع الماء مع كاس ونص تاع سكر حبيبات مع اون ترانش دو سيترون، درتهم على نار هادئة. ولهنا نجي نحضر لاباط ولا العجينة اللي فيها 5 حبات بيض. ضفت عليهم ربع كاس فقط من السكر لأنه بعد إن شاء الله رايحين نشربوا هذا لو غاتو بالشربات. ضفت عليهم مغرفة صغيرة تاع الملح، مغرفة صغيرة تاع لافاني، كما قلت لكم مبشور حبة ليمون اللي هو لو زيست دو سيترون، كاس تاع زيت كما شفتوا. هذا الوصفة هي نخليها فيما بعد نقول لكم اسمها. شوفوها رايحه نديروها ان شاء الله بالخبز البايت او اليابس، يجي روعه اللي هو لا شابلور. درت هنا مقدار تاع كاس ونص من لا شابلور. نخلط جيدا جميع المقادير كما راكم تشوفوا بلو فوي باش ندخل مليح ديك لا شابلور ولا الخبز اليابس اللي ريحيته في البيض هذاك. هنا عندي كاوكاو محمص بقشورو كما شفتوا، حمصته بقشورو ما قشرتوش، رحيت منه يعني رحيته. رايحه نخبي الجزء الاخر، رايحه نستعمل فقط كاس في هذا لا غوسيت هذه ولا الكيفيه. دونك نخلط جيدا جميع المقادير. رايحه ندير لكم ان شاء الله مور هذا لا فيديو فيديو مفصل على هذه الوصفه هذه. دونك هنا فقط راني ندير باستعجال فقط. شفت باللي ما كفاونيش هذوك 5 حبات بيض، يعني رايحه ندير خبزه كبيره ما شاء الله. دونك قلت نزيد 2 حبات بيض لانه هذو الحبات تاع البيض اللي عندي انا صغار. دونك اذا عندكم حبات بيض كبار 4 فقط يكفوا. انا قلت لكم الحبات تاعي تاع البيض كانوا صغار بزاف، دونك تلزم عليا الامر اني ندير 7 حبات. هنا عندي كاس من مبشور جوز الهند، لا نواد كوكو. هنا استعملت فقط ربع منه، الباقي راح نستعمله ان شاء الله في التزيين. هذا جوز الهند يبقى اختياري، تقدروا تستغنوا عليه. عندي خميرة كيميائية نستعمل منها مقدار تاع 10 غرام، يعني ان ساشي. نخلط جيدا، ندخلها مليح في كامل هاد المقادير هذه. كما شفتوا هاد الوصفة تجي اقتصادية، يعني خاصة باش ما نخلوش الخبز يتنرمى. هنا دهنت ان بلاطو كما راكم تشوفوا بلا مارغارين، ان بلاطو بيان سور اللي يروح للفوغ. رايحه ندير فيه نفرغ فيه كامل هاد لاباط ولا العجينه، نسويها مليح بالمغرفه. زينت بحبيبات تاع اللوز، رايحه ندخلهم في الفرن على 160 درجه حتى يتحمر جيدا. هنا البنات كاين بزاف البنات اللي ما يعرفوش ينحوا هذا لو تيغوار ولا القجر هذا تاع لا ماشينه لافي. دونك حبيت انا شخصيا ما كنتش نعرف. دونك هذا لو بوطون هذا اللي يجي هنا نعبزو عليه غير بالعقل. بهذه الطريقه هذه نقدروا نحو لو تيغوار تاعنا ونظفوه بشكل جيد. هنا عندي هذا لي دو ديغريسون ولا هذا
لي برودوي ديترجون كيما شفتوا عندي بريلاكس وعندي فورس اكسبريس هذا تاع لو سيترون. الوغ انا بور موا يعني بيرسونيلمون كي سيتهم جربتهم للزوج، سوا كو سو سوا لا كوزينيير و لو فور ولا لو فور الكتريك كامل، يعني كاع الحاجات اللي فيهم لا غريس، ولا حتى كيما هكا لو ليفيي ولا لو لافابو تقدروا تستعملوهم كذلك. بريلاكس هذاك حسيته قاطع بزاف، سورتو يحرق في العينين وفي اليدين، يعني قاطع بزاف، والنتيجة تاعو يعني جد عادية كيما ان ديترجون واحد اخر. باغ كونطخ هذا فورس اكسبريس هذا او سيترون اللي وريت لكم، هذه القريوعة الصغيرة اللي راني نغسل بها في لاكاسرول هذه، فريمون هايل يا البنات، وثم يعطيك نتيجة رائعة، وواحد لودور تخرج منه واحد الريحة فريمون هايلة، ريحة لو سيترون قاطعة بزاف، يشم كيما هذاك الفيم تاع بكري، هذاك الشباب بزاف اللي كنا نستعملوه في المواعن، فريمون هايل. يعني انا بالنسبه ليا في هاد لي دو برودوي عجبني بالبزاف فورس اكسبريس هذا اللي فيه لودور تاع سيترون. اذا كما راكم تشوفوا كنت درت شويه من داك فورس اكسبريس هذاك، من داك لو برودوي درته هنا شويه في هذا لو تيغوار هذا باش نقيه بيان. كما راكم تشوفوا درت استعملت اون بروسا دون قديمه، يعني ما نزيدش نستعملها للاسنان بور لي دون ولا دونك باش نقي برك لو تيغوار هذا. فيه واحد هكا لي غوكوان ما نقدروش نلحقوا لهم بلا لافيت ولا، دونك نستعمل فيه لا بروسادون وعاود رديته بكل سهوله. هذا فقط كما قلت لكم باش نقوه. هنا نشوفوا بعد ما طاب لاخر لو غاتو تاعي، الوغ اسمو خبز تونس ولا خبز البي، يجي رائع يا البنات، واش نقول لكم مانيفيك، قد ما نشكره لكم والله غير قليل، فريمون بنين، ما كنتش كاع نستنى يجيني هكا بنين. وكما قلت لكم ما فيه ني لا فارين ني والو، يعني يعني رايحين تقتصدوا هكذاك بالبزاف بداك الخبز البايت. كما شفتوا كنت شديت الكوردون درت فيه ثقوب وشربته مباشره بعد ما خرجته من الفوغ بديك الشربات. الوغ الشربات تكون بارده لازم، بعد ما تخلوها عقادت فوق النار تخلوها تبرد تماما، غير تخرجوا الخبز البيت تاعكم لا خبز تونس من الفوغ مباشرة تشربوه. هنا درت 4 مغارف تاع معجون تاع المشماش، لا كونفيتور دابريكو، خلطت معاها 2 مغارف تاع ماء الزهر كما شفتوا، ودهنت على كامل السطح باش رايحه نزيد نزين شويه بجوز الهند. هنا انا درت لا نوات كوكو اللي هي جوز الهند، تقدروا ديروا الكاوكاو ولا اي مكسرات تكون كونكاسي يعني مرحيه غوسييرمون بهذا الشكل. هذا عطاني هذا الشكل. هنا نكمل معكم حاشاكم، رايحه نزيد نوري لكم في حاله ما اذا كانت عندكم لا ماشين لافي يعني ما تغسل لكمش بيان، دير لكم واحد الريحه ماشي مليحه في الحوايج تاعكم، دائما روحوا لهذا هذه الجهه هذه اللي جايه في الفون تاع لا ماشين لافي، تجيك في تحتها كامل تاع لا ماشين لافي، فيها هكذاك شغل اون بتيت فوناتر هكا، واحد الطاقه صغيره، واحد التويقه صغيره فيها هذا لو بوطون هذا لازم تفتحوه كما شفتوا، تفرغوه من داك الماء حاشاكم اللي كاين ثما، وكاين خطرات يخرج من ثم الصوف، يعني كاع الحاجات اللي تكون متليمه في الحوايج، حتى تلقاو خطرات حجرات غير صغيورين. دونك هذه الجهه هذه لازم دائما تفيديوها تفتح فاسيلمون، تابيي وبرك عليها، يعني تعبزوا عليها اون سول فوا برك وتفتح. دونك تنظفوها جيدا وتمسحوها يعني بان شيفون يكون ناشف كما شفتوا. ولا هنا ندير لي فيتمون يعني نغسل بشكل جد عادي. هنا حبيت نوري لكم لي برودوي اللي نستعملهم، عندي لو شا، عندي هذا ايزيس تاع لا بودر، وعندي كذلك ايزيس تاع ليكيد. الوغ لو شا هذاك الكبير كما شفتوا لو بري تاعو سي 59900، يعني يقولوا 60000 60000. والاخر هذاك ايزيس الكبير لو بري تاعو سي 49000 يسمى 50000 اللي هي 50000. وانا شخصيا دائما كما قلت لكم نعطيكم رايي الشخصي، عجبني هذا ايزيس، ريحته تهبل يا البنات، فريمون تقعد هايله في لي فيتمون خير من لو شا بالنسبه لي انا، ومام يعني يخرج لكم الحوايج يشعلوا ما شاء الله، يعني وتربحوا هذيك 10000 هذيك دو ديفيرونس.
بالنسبة لهذاك لو شال الصغير كيما شفتوا يدير 32000. ألوغ هاذو هما لي برودوي اللي قلت لكم نستعملهم. درت لا ماشين تاعي ورحت شفتوا درت ان غراتان. لو غراتان هذا درتو كشغل اشي بارمونتيي بالبطاطا يعني بلا بوم دو تير لا فيوندا شي جا هاي ليا البنات نديرها لكم ان شاء الله لا غوسيت في لا فيديو اللي من بعد باش ما تجيناش طويله بزاف. وهذا خبز البيا البنات، واش نقول لكم، والله العظيم غير يقتل بالنا، رائع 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 ما شاء الله. واش نقول لكم، يعني ماشي يقتل بمعنى يقتل، يعني فريمون بنين هايل رائع رائع. تقول شي مخدوم غير باللوز وحده امبوسيبل تحسوا لوغو تاع الخبز اليابس فيه تاع لا شابلور، وامبوسيبل تقولوا هذاك كاوكاو. يعني كامل اللي ذاقوا قالوا لي تقول شي لوز، يعني يبان مخدوم ان غاتو باللوز. واش هو البنات دائما خلوا كي تديروا فيه هذاك الكاوكاو مرحي خلوه يعني مرحي غروسييرمون، يعني ما ترحوش رطب بزاف، وانما خلوه مرحي متوسط، يعني تحسوا له كي تكونوا تاكلوا فيه. وهذا بيان سور هذاك لاشي بارمونتي درتو على شكل ديبولات وما درتوش بالبطاطا وحده. ضفت له مكون واحد اخر راح نشوفوه معايا ان شاء الله مر هذا الفيديو باذن الله. سورتو اذا كانوا دراري ما يحبوش هذاك لو ليغوم هذيك الخضره. نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، مع السلامه.